ورحمتي وسعت كل شيء. إن الله كتب كتابا فوق العرش قبل أن يخلق الخلق. شنو كتب؟ إن رحمتي سبقت غضبي. تدرون كم عدد الرحمات؟ تخيل أن الرحمة في الدنيا هي رحمة واحدة من 100 رحمة. أنتم متخيلين؟ ترى كلها رحمة واحدة، يتبقى 99 رحمة اللي الله سبحانه وتعالى خبأها لنا. إن لله 100 رحمة أنزل منها رحمة واحدة وأخر 99 رحمة إلى يوم القيامة. في يوم من الأيام معركة من المعارك، والرسول صلى الله عليه وسلم جالس مع أصحابه، امرأة تبحث عن رضيعها، تبحث بين القتلى والجرحى. فجأة وجدت رضيعها. وش سوت؟ ضمت الولد، ضمت الأم المشتاقة الرحيمة. والنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ينظرون، فاستثمر هذا الموقف عليه الصلاة والسلام وقال: أترون أن هذه طارحة ولدها في النار؟ هل ممكن تقط ولدها في النار؟ قالوا: لا يا رسول الله، مستحيل. قال الله: أرحم بعباده من هذه بولدها. والله إنه أرحم بنا من أنفسنا التي بين جنبينا. الله سبحانه الرحمن الرحيم. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا برحمته.